اذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، متابعي جريدة فلاش الباشي الاوفياء، كنتواجدوا الان في تراب جماعة الولجه. كما كتشاهدوا الفلاحين الان كيرشوا المبيدات الاعشاب الضارة. الفلاحة هنا كما كتشوفوا فلاحة جميلة جدا. كما كتشوفوا الزرع تبارك الله، الخيرات ديال الزرع. خليكم معنا شوفوا ابتسامات ديال الفلاحين. دابا ان شاء الله كنداويو المحصول الفلاحي من الاعشاب الضاره، وان شاء الله دابا ما يكون غير الخير ان شاء الله دابا. كي داير الزرع؟ كي داير الزرع؟ الزراعة الحمد لله، دابا التساقطات عطاها شوية الايجابيات ديالها. دابا شنو كديروا دابا؟ كداويو؟ دواء الربيع دابا. شحال كداويو من مرة الزرع؟ كنداويه جوج مرات في العام. دابا من مور الدواء شنو غادي ديروا؟ الملحة عاوتاني؟ لا، الدواء ديال الضريب. دواء الضريب وعاد الملحة ولا الملحة درتوها؟ الملحة الحال سخون ما حال درناهاش. سخون. نداوي الدواء ديال الربيع دابا. نداوي الدواء الربيع، الحمد لله العام المليح، الحمد لله خير ربي. ومن هنا واحد 10 ايام ان شاء الله غادي نداوي الدواء ديال الضبابه ان شاء الله، والحمد لله، اللهم لك الحمد على هذا الخير ربي، الحمد لله. خيرات تبارك الله ديال اللهم لك الزرع. الحمد، خير ربي، الحمد لله. ما يكون غير الخير ان شاء الله، دابا عطاها شوية الايجابيات ديالها.